Raus, ey! Das sind Löwe. مساء الخير يا جماعة، عايزين نشوف كلبشة كده. مش عارف بتطلب معايا كلبشة بالذات لما نيجي نجوزه بيعمل موقف غريب خالص. يعني يلا كلبشة عشان تتجوز بيعمل حاجة غريبة. تعالوا كده نشوفه كده، لأن احنا هنجوزه دلوقتي تاني. تمام، تعالوا كده الكاميرا تركز معاه. يلا عشان تتجوز، بص مشهد وشه بس. كلبش يلا عشان تتجوز. ايه هتنزل من هنا؟ العروسه بره اهي. يلا العروسه اهي. بس ابني يفاق يلا عشان تتجوز. تنزل كده، روح انزل من على السلم. نزل له السلم يا يوسف. شكل ان ده تأثير. بنقول يا يوسف ينزل السلم وتكتبه. تدلع عليه، تدلع عليه. طبعا يا جماعه دي الجوازه الثانيه لجوليا. تمام، زي ما احنا شايفين. جدع شاطر. كلبش خد تعال. على كلبش بس بقى ايه. طبعا النتيجه بتزاوله. بس يا بت، هي بتشد من رجليها. ايه؟ بتشد رجليها. ده هي فرحانه، هي مش زعلانه، ده هي فرحانه. بتزول. انت يا بت، كوك
كلبش. ايه كلبش؟ يلا جولي. بص اهي بس اللي فات.